ألف ريال. كاينه اوسي هذه خريشات حتى هي دايره البنات 2000 درهم 40,000 ريال 2000 درهم ou bien 200 euros. فوالا 2000 درهم. تحياتي ليك ميليسا حبيبتي، تحياتي الناس ديال الجزائر، ميرسي بوكو ما شيري. تا كومبيان دو غرام سيل تو بلي؟ سميره الهيتي حبيبتي كتمشي الموديل ماشي الغرام. خديجه حبيبتي كاين هذا ديال الفين كليف داير 6500 درهم 130,000 ريال. كريستيان ديور 7000 درهم 140,000 ريال. هادو بثلاثه بهم كيبقاو ليكم 14,600 درهم 92 مليون و92,000 ريال. وهاد باردون لو ديرنيي براسلي كلو كيبقى لكم 6500 درهم 130,000 ريال. دونك بالنسبه لهادي كتبقى لكم 2200 درهم اللي هي 44,000 ريال. 44,000 ريال هي 2200 درهم. 2200 درهم ou bien 220 اورو اللي هي 220 اورو اللي هي 44,000 ريال. كتجي ايبر سامبا غافينيتي بيان سور البنات. كاينه هاد لا غورميت حتى هي دايره 8100 درهم. تفوكت مالك حبيبتي، دزي الواتساب صيفط لينا ميساج ومرحبا الف مرحبا. نصيفطو ليك كاع لي موديل اللي كاينين اون بريفي. دونك هانتوما تحشك الخير وربح وجدان حبيبتي ميرسي. دونك هادي ديال ميسيكا دايره 8100 درهم هي 8100 درهم بيان 800 يورو. دونك راه هاد لي تروك اللي هنا كيتحركوا هانتوما. دونك شفتوا معايا اي كتبقى ليكم هادي 8100 درهم اللي هي 162,000 ريال. تحياتي لك يا اختي من مراكش واش عندكم خدمه توصيل؟ بيان سور كنديروا لا ليفرازون بارتو من طنجه حتى لكويره فين ما كنتي غتوصلك لا كوموند حتى للدار عندكم. كاينه هاد لا غورميت ميسيكا حتى هي كتبقى لكم ب 5700 درهم هي 114,000 ريال. هذيك عريضه وهذه بحال شكل اوفال. دونك هانتوما حتى هذه يعني راه كتحرك هادو. دونك فوالا شفتوا معايا. دونك هذه هي هنا تقدر ترجع هنايا فوالا. اي كتبقى لكم هذه ب 5700 درهم 114,000 ريال. السلسله اللي فيها قليب كتبقى لكم البنات دونك ب 5500 درهم هي 110,000 ريال. دونك الغورميت حصيره كاينه هاد لا غورميت اللي هنا دايره 3800 درهم 76,000 ريال. هذه 5900 درهم هي 118,000 ريال. 118,000 ريال اللي فيها هاد لي دو سيركل وهذه اللي فيها هاد الكاري فيها اكس دايره 3800 درهم. tu peux pas dire combien de grammes pour chaque article. ناديه كازا حبيبتي جي با لو طون سينو ما غتخسري والو. غتصيفط لينا ميساج اون بريفي في النيميرو التليفون اللي ديجا ايبينغلي في لي كومونتير ومرحبا الف مرحبا. داكشي طوب بارتي عندك اللي فيه داكشي فوالا. مرحبا حبيباتي. الثمن ديال الكورميت ديال لويزا اللي في يديك. انا ما لابسه حتى كورميت ديال لويزا، لابسه لا باغ لويزا ساكوت 5800 درهم 5800 درهم. نور الهدى حبيباتي وي كاينين لي كورميت بهداك لو مونطون غير خليكي معايا. الوغ هاد لا كورميت دايره هانتوما 6300 درهم هي 126,000 ريال 126,000 ريال. كاينه هاد لا كورميت دايره 5200 درهم 5200 درهم بيان 520 اورو 520 اورو اللي هي 104,000 ريال 104,000 ريال. بالنسبه لهاد لا غورميت صحيحه وثقيله بليسكو انها رافينيتي. دونك هادو كاملين اللي هكا البنات كيكونوا د رافينيتي ولا سين رافينيتي. دونك غنيه عن التعريف. هي اوسي لا غورميت كريستيان ديور مان سامبل يعني ما فيهاش كاع لي بشي بيير. اي سا كوت 4800 درهم هي 96,000 ريال. 4800 درهم هي 480 اورو اللي هي 96,000 ريال. دونك هانتوما كريستيان ديور دايره 4800 درهم اللي هي 96,000 ريال 4800 درهم. كاينه هاد لا غورميت هانتوما فيها هاد لي بول افيك زعما كي اونطور هاد لا روز ساكوت 2400 درهم. وجدان حبيباتي 12900 درهم 1,850,000 ريال 1,850,000 ريال اللي هي 12900 درهم. بالنسبه لهاد لا غورميت ديال 2400 درهم 48,000 ريال 2400 درهم بيان 240 اورو فوالا. كاينه هاد لا غورميت بون باردون 1400 درهم
دونك اوبس باردون 1300 درهم هي 26000 ريال. 1300 درهم 26000 ريال. هذه ديال رافينيتي اللي دايره 1400 درهم 28000 ريال 1400 درهم بيان 140 اورو. ديجا عرضت لكم وحده بحالها قبيله. دونك هذه اللي فيها 3 ديال لي بول كتبقى لكم ب 2000 درهم اللي هي 2000 درهم بيان 200 اورو. 40000 ريال 2000 درهم 2000 درهم بيان 200 اورو. كتجي حليلوه بزاف غزاله وكتبقى لكم ب 2000 درهم. كاينه هاد لا غورميت هي دي دايره الناس غير 800 درهم ديال كريستيان ديور. عليكم زعما الله تعالى. دونك كريستيان ديور دايره 800 درهم 16000 ريال 800 درهم بيان 80 اورو. 800 درهم هي 16000 ريال 800 درهم. كاينه هاد لا غورميت كتبقى لكم 1000 درهم هي 20000 ريال 1000 درهم ou bien 100 اورو. كتجي ايبر سامبا حليلوه. دونك هانتوما هادي كتبقى لكم ب 1000 درهم هي 20000 ريال 1000 درهم ou bien 100 اورو. دونك هانتوما انا نوريكم كي كتجي في اللبسه ايبر سامبا. بغيت نشوف الرقيقه ديال هذيك السلسله د الحضور اللي في عنقك بشحال الثمن. بالنسبه حبيباتي لهاد سهامخه الرقيقه ديالها نو كاينين غير غلاضين فهادو سينو غادي تمشي سلسله كامله رقيقه يعني ماشي في نفس الموديل غادي يتبدل الموديل غادي تولي اما شي حاجه د شوبار شي حاجه دي اي بي. دونك هادي بالضبط اللي انا لابسه لكم هنا كتخرج غير هادي. دونك انا بغيت نوريكم هادي عرفتي افيك لي مونطر كتجي رائعه بزاف بزاف. انا بغيت زعما نوريها لكم كيفاش كتجي ايبر سامبا. دونك وصحيحه البنات انا فريمون راني كان لي تروك اللي كنكون كنلبس عرفتي راه ما تخيلوش كيفاش كنبقى ندير ليهم كلشي كيقول لي انا كتبقاي تشد فيك. ماشي هذيك دونك هانتوما بغيت نوريكم ك يعني راه فيها الزياده والنقصان وتتسد هنا. شفتو معايا كتجي بحال هكا لايت دي سي اش حيت انا هكاك حتى في لافي كوتيديان ديالي زعما في لو كوتيديان هكاك هادشي اللي كاينه الزين ديالي ماشي شي حاجه. بغيت نشوف دونك الروايه اللي لابسه ليكم هنا ريبيت سيل تو بلي لي بري دو براسلي لا باغ كلو. داكور ناديه كازا حبيباتي لا باغ كلو سا كوت 2100 درهم 2100 درهم هي 42000 ريال ولي براسلي كاين فين كليف 6500 درهم كريستيان ديور 7000 درهم وهادو بثلاثه بيهم 14600 درهم وهاد لو ديرنيي كلو ديال 6500 درهم. دونك كيف قلت هادي البنات انا جادور هاد لا غورميت. فوالا شفتو معايا كيفاش كتجي ايبر سامبا خميسه حليلوه. شفتو معايا ميرسي الله يبارك فيك. اي كتبقى لكم هذه غير ب 1000 درهم هي 20000 ريال 1000 درهم غزيوله البنات. يا اوسي او تا هادي كتجي افيك لي مونطر غزاله. دونك هانتوما شوفوا معايا تا هادي عاوتاني الجميل فيها البنات انا نوريكم سكو انها دايره 1900 درهم 38000 ريال. عاوتاني هادي كتبقى هاد النجيمه هابطه فيها. دونك هادي دايره 38000 ريال 1900 درهم ويا 180 يورو 190 اورو. شفتيو معايا كتجي رائعه بزاف صاحبي. وي هاجر حبيباتي كاين في كوليي. دونك كاين هاد الكورميت ديال 4800 درهم 4800 درهم بيان 480 اورو 480 اورو اللي 420 اورو باردون اللي 84000 ريال. حنا كاينين في مدينه فاس جواهر حبيباتي. دونك 4200 درهم اللي 84000 ريال كما كتشوفوا معايا كولوري كتجي ايبر سامبا. كاينه هاد لا غورميت هانتوما كما كتشوفوا معايا فيها اف دايره 900 درهم 18000 ريال 900 درهم اللي هي 18000 ريال 900 درهم بيان 80 يورو.
900 درهم اللي هي 18000 ريال 900 درهم. خلي السلسله. كاينه هذه دايره 900 درهم 900 درهم حتى هي 18000 ريال. جليله حبيبتي نو انا ما كنخدمش بالزوم عادي بالعكس راني بعيده على لا كاميرا. دونك 900 درهم 18000 ريال. شري هذيك الشوباره اللي من تحت. كاينه هاد السلسله دايره 1100 درهم 22000 ريال. بغيتي معروض ديري لها هذه 1100 درهم هي 22000 ريال 1100 درهم و بيان 100 يورو 110 اورو. ديري هذه 1100 درهم 22000 ريال. دونك هانتوما كتجي غزيوله. لبسنا سلينا. كاينه هاد لا غورميت دايره 1000 درهم حتى هي 20000 ريال 1000 درهم. شتي معايا ديما منوره ربي يحفظك. امين عاطفه حبيبتي ميرسي. كاينه هاد لا غورميت غوتشي حتى هي دايره غير 1000 درهم 20000 ريال. دونك 1000 درهم 1000 درهم و بيان 100 اورو. سهام خا حبيبتي شويه تعرفي شي حاجه تحقيق لا هاجر علوي حبيبتي. اوجوردي انا كنعرض لكم لي غورميت سينو دوزي الواتساب صيفط لينا ميساج ومرحبا والف مرحبا نصيفطوا لك اي حاجه بغيتيها. دونك هذه عاوتاني دايره 1300 درهم غزيوله البنات 26000 ريال باردون اللي هي 1300 درهم و بيان 130 اورو 130 اورو اللي هي 26000 ريال. كاينه هاد لا غورميت دايره 1500 درهم 30000 ريال 1500 درهم بيان 150 اورو 150 اورو. وهذه حتى هي كتجي رائعه بزاف دايره 1600 درهم 1600 درهم بيان 160 اورو 160 اورو.